التليو مع ورق الجوافه. نعم. تليو مع ورق الجوافه، ورق اسمه ورق التليو مع ورق الجوافه، الاثنين مع بعض جمال جدا، الكحه والبلغم يعني جمال برضه بنسب متساويه. وبيتاخدوا امتى كمان؟ بيتشرب الصبح وبالليل برضه. التليو حبه البركه جميل قبل النوم، هو ورق الجوافه يهدي الصدر قوي يعني، حتى الاطفال عموما بيعمل لهم التليو ده عشان الكحه بتاعت بالليل. لازم يشرب تليو الطفل. وده بيقضي على الكحه في قد ايه كده؟ يعني استعمال 3 مرات اقصى حاجه بتكون جايب نتيجه كويسه، اي حاجه استعملها ثالث مره بيكون فيها نتيجه كويسه.